بالنسبة للتافه اللي قال داري يعرسوا له عبير ويجيبوا له عربية ودي قروش بيت، إذا صحت الأقاويل يعني. حابب أقول لك أحلامك دي أحلام زول مغترب في السعودية 20 سنة. لو الحياة نحن بنعيشها بالطريقة دي صدقني ما في زول بيشتغل وما في زول بيتعب وما في زول بيغترب عشان يعرس ولا عشان يكون بيت. لأنه الليلة الناس اللي اغتربت والهاجرت والركبت السنبك عشان شنو؟ عشان تشتري بيت، تشتري عربية وتتزوج، صح ولا ما صح؟ فأنت دار تطلع عمود الكحرة وتقول لي حقق لك أحلامك؟ يعني أنت دار تختصر اغتراب 20 سنة في 5 دقائق؟ الكلام ده مستحيل طبعا يبقى. أول حاجة خلينا نتكلم بطريقة جاد شوية. انا ما قادر افهم الزول ده هو كان بيفكر في شنو وقت يعني قرر قرار زي ده، انه لو ما عملت لي الحاجه الفلانيه انا بنتحر. ما تنتحر يا زول. واحد. والحاجه الثانيه الزول الداير ينتحر او الزول داير يعمل حاجه لازم يوري الناس في مليون وسيله للموت افضل من الكهرباء. ليه اخترت الكهرباء يعني؟ ده ان دل يدل على انه يعني الزول ده هو اصلا هو ما داير ينتحر، هو داير يلفت الانتباه وداير يعرس له وداير يحقق له مطالبه. لكن طبعا المطالب دي مستحيل. يعني انت لو كنت داير يفقوا لك باخذ انترنت شهر معلش، لكن انت داير عربيه وبيت ومرة، الكلام ده كتير يعني. واحد. الحاجه الثانيه الضمان شنو؟ انه بعد ما عرسوا لك المرة دي بكره لو حصلت لك اقل مشكله او اي كارثه حصلت برضه تاني تكرر نفس الفعل وتطلع تقول سوي لي الحاجه الفلانيه. على سبيل المثال ممكن تطلع تقول المرة دارت ابير دار تلدي يعني فولدوها لي. فانا لو في محل اهل المرة دي او في موقف البيت دي ذاته برفض الزول ده. ليه؟ لانه يعني هو زول ما بيتحمل مسؤوليه وما بيقدر يتحمل ضغوطات الحياه. فدي واحده من ضغوطات الحياه، انه انت الليله داير حاجه وما قدرت توفقت فيها، فمفترض تصبر. لانه الليله الزواج ذاته او الحياه الزوجيه او الحياه عموما بتحتاج مننا اننا نصبر للحياه. نصبر للحياه من ناحيه انه شنو؟ في كوارث وفي مشاكل، في مرض، في موت، في تفاصيل كتير جدا. انت يعني معناتها بكلامك ده لو حصلت لك اي اقل كارثه ممكن عادي برضه تطلع تقول انا داير انتحر يعني. ومشاكل الزواج كتيره جدا، من ضمنها انه الولاده دي براء دي مشكله بالمناسبه. كويس. فيها تفاصيل ثقيله جدا وفيها صبر 9 شهور وفي مشاكل وفي جوطه وفي وهم وفي كلام كتير حاصل في الحياه الزوجيه. كويس. وفي مشاكل كتير جدا وفي مرض وفي موت. فانت كل ما حصلت لك حاجه بتطلع تقول دار تنتحر، لو ما الحاجه دي ما اتحققت لك هتنتحر، معناته انت زول ما مسؤول، ما عندك مسؤوليه. فانت الليله لو راجل وداير تتزوج وشايف نفسك انك انت هنا ما تمشي تشتغل يعني. تمام. انا والله عندي اصحابي حاليا هم ممكن يحضروا الفيديو ده والله لهم شهور. كويس. قاعدين في محل الذهب زي الفيران من جحر لجحر. عشان شنو؟ الواحد عشان داير يعرس، عشان داير يجهز حق الشنطه وعشان داير يجهز حاجات الارث عشان يقدر يجي يتزوج يعني البنت اللي هو بيحبها والبنت اللي هو بيتمناها. فكونه انت فاشل وما قادر تشتغل وما قادر تطلع حق الشيء وما قادر تطلع حق اللي بيفتح لك البيت وداير انه تجبر الناس انه يعني يعرسوا لك او يفتحوا لك بيت بالاجباري، فانا ما اعرف اذا لو كان انا ربنا اداني سلطه في الحته دي فبسيبك تنتحر والله يعني انت زول فاشل. الكلام ده انا ما بقوله للولد داير ينتحر في ذات نفسه، بل انا بقوله لاي شاب بفكر بالطريقه دي. تمام. ده تفكير فاشل. كونه انك انت تجبر زول على اساس انه او تجبر الناس على اساس انه يحققوا لك مطالبك، انت فشلت في تحقيقها، انت معناتها فاشل. انت ما بتنفع انك تخوض مجتمع وانت ما بتنفع انه يعني تفتح بيت او تقول اسره، يعني مجرد ما تحصل لك اي ضغوطات تانية بتهرب من المسؤوليه، وده نوع من تهرب المسؤوليه. فالراجل الصح هو اللي بيصبر في المشاكل اللي زي دي وفي الضغوطات الحياه وفي المشاكل. ربنا سبحانه وتعالى ذاته قال شنو؟ قال لقد خلقنا الانسان في كبد، في معاناه دائمه. الحياه دي كده، دي سنه الحياه. فاقل حاجه تحصل لنا طوالي نقوم نجري نقول دايرين ننتحر ودايرين نموت، فدي كارثه وده فشل. رساله اخيره في الفيديو ده لكل اهل البنات. صراحه نحن بقت في منافسه شديده جدا بالنسبه للزواج. اليومين دي نسبه العرس بقت يعني بسيطه لتكاليف الزواج الباهظه جدا. الليله الشاب فينا لو داير يتزوج فاقلها بيحتاج له 7 ولا 8 مليار عشان يتزوج. يعني ارث مبسط، انا بقول ارث مبسط 8 مليار ده الارث شنو؟ مبسط.
فا ايه رايك لما يكون ارث يكون يعني زي ما بيقولوا مصروف عليه يعني، فانت ممكن تحصل ال 20 مليار عادي. الكلام ده كله مقابل شنو؟ مقابله قسيمه زواج ومرة يعني او شريك حياه يعني. في النهايه انت بتقابلك تاني حاجات تانية او كوارث تانية اكبر من انها شنو، من الزواج في حد نفسه. فاهل البنات لو جاكم راجل دق الباب في الزمن ده، حاولوا بقدر الامكان انه ينستروا معاه، لانه الزمن ده صعب جدا. وانت يا ابو البيت او ام البيت يعني كده انظر لحال ولدك كويس. بنتك دي خليها انظر لحال ولدك، اعتبر انه الولد اللي جاي يتقدم لبنتك ده هو ولدك، وفات داير يتقدم لواحده، واهل البيت الدايرين يتقدموا ليها طالبوا منه كميه من الحاجات يعني هناك. اهل البيت طالبوه بمبالغ ضخمه جدا، دايرين شيء كده في كده وما عارف تفاصيل كتير جدا. الحاجه دي هو ما بيقدر ليه، هو كشاف في زمننا ده. الليله الواحد فينا يعني اجعص الليله زول موظف شغال راتبه حيكون كم عشان يوفر ال 8 ولا 9 مليار دي، بيحتاج لكم زمن يعني، وجهاد قدر كيف عشان يقدر انه يعمل الحاجه دي. فبتمنى من الكارثه اللي حصلت دي او الحدث اللي حصل ده يفتح لنا آفاق جديدة، إننا نفكر بطريقة صحيحة لمجتمعنا ولأبنائنا ولأولادنا ولبناتنا ولحياتهم ولمستقبلهم. يعني إحنا ما نخلي المهور عشان ما نخلي الشباب يجتهد أكتر ويتعب ويفشل إنه يفتح بيت، ودي حق من حقوق أي بشر أي إنسان كائن حي يعني إنه يتزوج. والحاجة الثانية الأهم في الموضوع ده كله إنه إحنا نربي أولادنا بالطريقة الصحيحة. الليل الشاول امبارح طلع انه قال لو ما نفذت لي مطالب اللي هو فشل فيها بينتحر. كونه هو فكر في الانتحار ده يدل على انه التربيه في الاساس كانت ما سليمه، ما لقى رعايه صحيحه، ما لقى ارشادات، ما لقى تفاصيل كثير جدا. دي من الحاجات اللي خلته انه لما تحصل له ظرف يفكر بالطريقه دي. واخر حاجه اقدر اقولها في الفيديو ده، عليك الله انت لو داير تموت في مليون حاجه بتقتل، ما هي الا الكهرباء تمام، وما إلا لازم توري الناس انه انا داير اموت. يقول لي البحر ده، البحر ده ما مويه ماشيه فل سريع، اطلع في اي كوبري سبحان الله الخرطوم دي مليانه كباري فيها اكثر من 4 ولا 5 كوبري صح ولا ما صح؟ اركب في اي كوبري وقع زول بيشتغل بالماء. الكوبري بعيد والبحر بعيد صح ولا ما صح؟ جميل. يقول لي سم الفار. ايوه سم اي الفار يا اخ، الفار دي بقى حجار يا اخ. الفار، سم الفار ده ما راقد في كل الاسواق، وب 500 جنيه يدوك كيس قدر الليل وبكره سهل جدا. سم الفار خليه ما لقيته اقرب فيك يا طبلي واقرب فيك يا بتاع دكان او بخار، قول له دار لي سبخه، سبخه شعر دي لخها كده في، جيب لك كوبايه ولخها فيها واشرب وبراك في اقفل اوضتك عليك. السبخه بكم ما اعرف ب 500 جنيه صح ولا ما بتكلف. لو قلت لصاحبك اديني سبخه بيديك ساكت يعني ما بيحتاج لي هنا. فدي كلها وسائل بتقتل يعني ما حبكت بس انك الا تطلع في اعلى برج وتقطع الكهرباء وتعمل تفاصيل كتير جدا وضجه وتقول انه انا داير انتحر. الزول الداير ينتحر ده فبينتحر بس يعني من غير ما يوري الناس. فبس لحد هنا انتظرونا الفيديو الجاي اللي هو ما راح يكون 200 لحد الزمان ده. انتظرونا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. قال داير ينتحر، قال لا ينتحر ساكت يا زول. اذا داير ينتحر ده بينتحر يا جماعه، والله انا جدي معاكم. كونه زول يطلع يقول انا داير انتحر لو ما انتحرت يا اخي ده كلام فارغ ساكت. عليك الله ناس انا اخلي المويه البارده دي ليه؟ ها اللي خليها لمو. عليك الله انا اخلي المويه البارده دي لمو، ولا اخلي الاكل السامح ده لمو، الجو البارد الجميل ده خليه لمو عشان واحد يتعرف ما عندها موضوع. ربنا ما كتب لي انه تكون نايم شريكة حياتي. ده كلام فارغ، ده كلام زول فاشل. انت لما تكون فاشل بتفكر بالطريقه دي. لكن الزول الناجح الصح بعمل شنو؟ بيكسر حنكها ويقول لها طز فيك وبيمشي بيشوف واحده ثانيه غيرها بيتزوجها، واكيد حتكون له افضل من الفارق. فبس انتظرونا لحد ما نعمل فيديو ثاني ما ورا بتاعنا او الكهرباء لو ما قطعت ثاني ما افضل داير ينتهي ولا حاجه. لحد زمن ده السلام عليكم.